الرحمن الر- بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الكريم. باشمهندس باسم هشام معاكم، والنهاردة هنتكلم على كوماند موجودة معانا في الشيت ميتال تول بار، ألا وهي الجوج فيتشر. الجوج فيتشر تعتبر حاجتين في واحد، لأن أنت من خلال الجوج فيتشر بتقدر تعمل اوفست وبتقدر تعمل بند في نفس الوقت. طيب الموضوع ده عشان نعمله نفس الفكرة اللي احنا خدناها المرة اللي فاتت عن السكتش بند، ان انت لازم أن يكون عندك السكتش متعرف بلاين، وبالتالي هنيجي نرسم سكتش متعرف بلاين زي ما قلت لك. يفضل ان انت تعملها من الايدج للايدج، ونعمل اكزيت سكتش، وبعد كده نختار الجوك فيتشر. اول حاجه بيسالك عنها هو الفيكسد فيس، والموضوع ده احنا اتعرفنا عليه قبل كده في السكتش بند، ان الفيكسد فيس اللي انت بتعلمه ده اللي بيفضل ستيشنري، والفيس التاني اللي هو بعد السكتش بيبدا يتاثر بالفيتشر اللي انت مختارها. طبعا في الوضع ده احنا مختارين الجوك فيتشر، فلما اتعلم على الفيس ده اوتوماتيك الفيس التاني هيبدا يتاثر بالاوفست والبند في نفس الوقت. طيب عندنا برضو نفس الاوبشن اللي احنا متعودين عليها. لو انت هتستخدم الديفولت راديوس مش عايز بتغير البند راديوس من هنا، خلاص بتان تشيك وتغير البند راديوس. وبعد كده بتقدر تتحكم في الجوج اوفست عن طريق اكتر من اوبشن. يعني من ضمن الحاجات اللي موجوده ان انت ممكن تعملها اب تو فيرتكس، اب تو سيرفيس، او اوفست فروم سيرفيس. لو انت حابب تتحكم في الجوج اوفست مسافته قد ايه، يعني في معظم الاوقات بنستخدم طبعا البلايند بالقيمه اللي انت تحددها. بعد كده هيبقى عندك البوزيشننج بتاع الاوفست ده عامل ازاي، يعني هل انت تقيس مثلا من السطح ده لحد السطح الخارجي، من بره بره ولا من جوه جوه، الكلام ده يعني. فطبعا انا هسيبها في الاوبشن الاولاني. وعندنا اوبشن ما دام انت مختار الجوك فيتشر، عندنا اوبشن الفيكس بروجكتد لينس. الفيكس بروجكتد لينس ده بيحافظ على الطول الاساسي لقطعه الشيت ميتال بتاعتك، وبيوفق عليها قطعه الشيت ميتال اللي انت تنيتها باستخدام الجوك فيتشر. بمعنى ان انا دلوقتي برغم ان انا تنيت وبرغم ان انا عملت اوفست والكلام ده كله، بس الشيت ميتال او السوليد وركس هيفضل محافظ على البروجكتد لينس بتاعك، او قطعه الشيت ميتال الاساسيه او الطول الاساسي بتاعك. وده طبعا مش هيبقى حقيقي، لان هو مش منطقي ان انا اعمل قطعه شيت ميتال بطول معين وبعد كده افكس البروجكتد لينس. بس ان كيس ان انت احتجتها بتقدر تان تشيك وتشيك من البوكس ده. تمام. وبعد كده بتتحكم في الجوج بوزيشن، هل انت عايز البند لاين اللي انت رسمته ده يكون في المنتصف، يكون الايدج قبليه بعديه، تكون الاوفست من بعده، الكلام ده كله عارفينه قبل كده. وتقدر كمان تتحكم في الجوج انجل من هنا زي ما انت حابب. وبعد كده تستخدم البند الاونس لو انت حابب تستخدم الكاستم بند الاونس في الموضوع ده. ودي كل حاجة معانا النهاردة في الجوج فيتشر. اتمنى تكونوا استفدتوا معايا. اشوفكم في فيديو جديد على خير. سلام عليكم.